صباح الخير والربح والجمال وكل ما هو طيب في الدنيا. اليوم جيت باش نهضر معك على الرضاعة الطبيعية، سواء كنتي حاملة، كان عندك مشروع ديال انجاب او ثقافة عامة. ولهذا الرضاعة الطبيعية هي احسن هدية تقدري توجديها وتستعدي ليها باش تعطيها الابن ديالك منين يجي. الرضاعة الطبيعية هي واحد الحاجة سبحان الله اللي انا كنشهد بها، واحد الحاجة طبيعيا كتصايب راسها، غير هي كتحتاج شي حاجات من عندنا المعلومات باش كلشي كيدوز على ما يرام وكيدوز زوين. اذا اول ما المراه كتحمل الجسم ديالها كيفرز مجموعه ديال الهرمونات اللي كتساهم في النمو ديال الثدي والاستعداد ديالو، لان الاستعداد ديالو للرضاعه. بمجرد ما كدوز عمليه الولاده هاد الاستعدادات وهاد الثدي او كيكون مستعد انه يعطي الحليب. بالحق باش اننا بين قوسين كنقول انا آلة انتاج الحليب، وباش ان هاد الآلة تخدم كتحتاج واحد الصغيور اللي هو الرضيع، اللي هو خصو يجي ويمتص ويجر الحليب باش داك الساعه عمليه الحليب عاد كتمشي. كاينين بزاف الرضع منين كيخلقوا، ملي كتكون عندنا هاد الثقافه ديال اننا ناخذوهم ونحطوهم علينا ملي كنكونوا كنحيدوا حوايج ديالنا باش يكون الجلد على الجلد، باش داك الرضيع ديالنا كيحس بينا. كنحطوا البطن ديالو على البطن ديالنا كما قلت. اول ما كيتزاد الرضيع كنحطوه على الجسم ديالي جلد على جلد بو باش هو كيحس بالام ديالو كاينه، كيشم الريحه ديالها، كتحرك الفطره ديالو باش انه كيقرب يرضع. يعني خاص يكون ما لقيتش بيبي ولدي انا كبر شويه نعطي موديل هذا، لكن هذا هو البيبي. كنحط كرشو على كرشي وراسو كنشدو بحال هذا الشكل هذا باش الراس ديالو كيجي مباشر للثدي ديالي، يعني بحيث انه منين غيجي باش يرضع الحليب ما غيدورش راسو، يعني غيجيه مباشر ليه. وبهذه الطريقه هذه غادي يرضع مزيان، يعني ما يحتاجش يدور راسو او لا شي حاجه باش غيرضع. هذه هي الطريقه الاولى باش انه يرضع الحليب. احسن وقيته نعطيوها ليه هي الساعتين الاولى. الساعتين الاولى من الله كيخلق. الا ما جاتش الساعتين الاولى ماشي مشكل، عندك 3 ايام. داك 3 ايام كيكون واحد الحليب اللي كيتفرز، كيكون غني بزاف، فيه بزاف ديال غني بزاف غذائيا، كيكون فيه مضادات البكتيريا، مضادات الميكروبات، حيت داك الجنين كان في واحد المكان ما فيش البكتيريا ما فيش الميكروبات، عاد يخرج للعالم اللي فيه الميكروبات. يعني ملي كترضعيه كتعطيه واحد المناعه قويه باش انه كيواجه هاد العالم. قلنا لا عطيتيه يرضع في الساعتين الاولى مزيان. الا ما رضعش كاينين بزاف ما كيرضعوش مع من بعد عمليه الولاده، كيكونوا عياو والام حتى هي بطلات كتكون عيات كينعس. الا كان هو الجسم ديالو يعني الوزن ديالو طبيعي مزيان كنخليه ينعس. منين كيفيق اول ما كيفيق كنعطيه يرضع. الا كان عندي صعوبه باش انه كيشد الحلمه او باش كيشد البزوله، كنحاول انني نعطيه الرضع قبل ما يبدا يبكي. يعني غير نشوفو فاق حل فمو بدا كيدير بحال هكا بيديداتو صافي كنهزو عندي، وكما قلت لكم كنحطو في البطن ديالو على بطني، الراس ديالو اون فاصل الثدي ديالي، ياك فاصل الثدي ديالي. ودائما الفم واحد الحاجات اللي كتمثل 90% ديال الجروح اللي كتوقع للنساء، اغلبيه النساء ملي كترضع في الاسابيع او الايام الاولى، هو ان داك الرضيع ملي كيرضع كيزير على الحلمه فمو، يعني كيشد غير راس ديال البزوله هو اللي كيشدو وكيبرك عليه باش كيرضع. هذه كتاثر على داك الراس ديال البزوله، كيتجرح وتدك العمليه ديال الافراز الحليب كتكون يعني كتاثر، كيكون هناك الم. لهذا ملي كتحطيه باش يرضع في هذا الشكل هذا، هانتي كتشوفي الراس ديالو هو كيرضع، انت كديري ليه هكا. علاش كديري هكا؟ علاه كنديرها هكا؟ باش هو كيحل فمو، حيت خاص يشد البزوله كامله، فهمتي؟ ملي كيرضع البزوله كامله خاصها تشد، ما تشدش غير الراس. الا تشد الراس هذه هي السبب ديال 90%، اكثر من 90% ولا اكثر من 90% ديال الاحصاءات كتقول 9 على 10 هاد النساء اللي وقع لهم الجروح هذا هو السبب ديالها. بالنسبه للكميه الحليب كتكون قليله في هاد 3 ايام هذا، لهذا نعطيوه اشاك فوا، يعني كل مره هو قال لك بغى يرضع كنعطيه يرضع حسب الطلب ديالو. ونحاول دائما نسبق قبل ما يبكي ونحفظ الحركات ديالو. راه واخا يلاه كيخلق نهار، واخا يلاه نهار كتشوفيه ملي كيبغي يرضع كيحرك يديداتو،
فمو محلول. في هاد الوقيته كيكون مازال غيدير واحد الطاقه، ومازال غادي يحاول مع البزوله باش يشدها، باش ملي كيكون كيبكى بزاف كيولي بحال ما كيبقاش عنده داك الصبر باش انه يتسنى باش انه يرضع. وخصكم تعرفوا راه لا علاقه عندك الراس او لا ما عندكش راس. كاينه الرضع هي الفطره اللي كتكون قويه ولا لا. كاينين شي الرضع كتكون عندهم فطره قويه. انا بحال الابن ديالي الاول الفطره كانت عنده قويه، غير شدها ما كانش عندي لا راس لا حتى حاجه وشدها. الرضيع ديالي الثاني ما شدهاش، كان خاصني ندير معاه المراحل اللي قلت لكم، نحطو بو بشويه، نتسنى حتى ما يكونش عيان، نحلو فمو بحال هكا حتى كان كيصغر عليا. صافي هذه كتبقى غير الايامات الاولى، من بعد صافي كتولي داكشي طبيعي. وقلنا من بعد 3 ايام هذا هو الحليب الاكثر مغذي وكيكون قليل. من بعد 3 ايام يعني طبيعيا فطريا سبحان الله كميه الحليب كتزاد على حساب الحاجه ديال داك الطفل، كيولي عندنا حليب بزاف. في هاد الوقيته ديال 3 ايام الصدر ديالنا كيبدا كيتزير علينا، نقدروا نحسوا بالسخانه. اول حاجه باش نريحوا علاش كيتزير؟ حيت كيكون عندنا الحليب ولا كيتفرز يعني كثر باش يقد هذاك الطفل هذاك الرضيع اللي عنده 3 ايام. اول حاجه بمجرد ما يفيق الابن ديالي نعطيه يرضع، كيخفف عليا، نعطيه هادي ونعطيه هادي. من بعد ناخذ فوطه سخونه بصحه نديرها في الماء سخونه ونصي بها الصدر ديالي، نصي بها ياك. ومنين نسالي ناخذ شويه ديال الزبيده ونديرها في الراس ديال البزوله باش كترطب داك القشره كترطب وكتولف داك العمليه ديال الامتصاص كتولفها بسهوله، ما كيوقع عليكش داك التجريح. وفيما نبغي نعطي لولدي يرضع ناخذ عاده وكتولي عاده سهله انني نغسل يدي بالصابون وناخذ داك الفوطه نديرها في الماء سخون ونمسح عليا فوالا. ونستغل داك الوقيته ملي كيكون، حيت كنكونوا عيانين حنا في السبيطار اولا في الدار، داك الوقيته من الابن ديالي غيمشي نعس اولا غيتكا ولا يكون كيرضع، حيت على حسب الوقيته كل طفل وشحال كل رضيع وشحال كياخذ الوقت ديال الرضاعه، نكون انا مانستاليه مزيان باش حتى انا كنرتاح، وهو داك الوقيته اللي هو كيكون كيرضع حتى انا نقدر نرتاح فيها، نقدر ندير فيها لا سياست، نقدر ندير فيها بزاف د الحاجات. انا غنوريكم لي بوزيسيون اللي نقدروا نديرو. قبل من هذه بغيت نهضر غير على واحد المعلومه اللي نسيتها، هو ان ما جاتليش في بالي دابا، مشات لي عاوتاني. نديرو لي بوزيسيون. لا هي رجعت لي المعلومه اللي جاتني دابا، هي ان كاينين البعض كينصح نعطيه هذا الثدي هذا تيرضع منه، وقبل ما يسالي نبدل له الثدي الاخر، يعني هو كيرضع ولا نحيد له ندير له الاخر. لا، بزاف ديال الاختصاصيين ومن التجربه ديالتي الخاصه كتقول انني منين نعطي الابن ديالي يرضع نخليه يرضع حتى يشبع، يعني الا ما طلقش هذه خصو حتى يطلقها لراسو وعاد نعطيه الاخرى. علاش؟ هي ملي كتعطي هذه وكتعطي هذه كنقولوا كتسرع داك عمليه الافراز اولا عمليه داك الحليب كيخوى كيخفف علينا، ولكن هو خصو يتسيسل الرضاعه ديالو من الاولى وعاد يدوز للثانيه. حيت الاولى ملي كتكون عامره بالحليب داك الفوقاني الكميه ديال الحليب الفوقاني كيكون معمر، غالبا كيكون مكون واحد الكميه كبيره الماء، وملي كيكون التركيز ديال التغذيه وديال الفيتامينات كيكون في داك الحليب داك الاخراني ملي كنفوتوا داك الماء. لهذا كينصحوا الاطباء المختصين انه يرضع، وحتى هو فطريا تبعوا الفطره. فطريا الرضيع كيبقى يرضع من وحده حتى كيخويها ياك، وبالخطرات خاصو ملي كيكون داك 3 ايام الاولى كيرضع من هذه حتى خويا عاود يرضع من هذه، حيت كيكون كميه الحليب قليل. كل نهار على نهار كيتزاد داك الحليب، بحيث ان الرضيع كيقد ياخذ غير وحده ورضع وصافي كيشبع كيمشي ينعس اولا كيرتاح 5 دقائق وعاد كيبدا. واحد الحاجه اللي انا توحشه في الحمل في الرضاعه الاولى مقارنه مع الرضاعه الثانيه ك6 سنين، هي انك ملي كتكوني درتعي وكتكوني مانستاليه مزيان كتحسي بواحد الراحه، بحال كديري واحد لا ثيرابي، واحد الراحه زوينه، واحد الهدوء النفسي هو كيرضع وانت جالسه، هي يعني كترتاحي واحد الوقيته. هذه زعما كاين خاصكم تجربوها، واحد الاحساس واعر. خاص غير ديروا هاد المراحل هادو، هاد الاحتياطات اللي قلت لكم باش ما يجيكمش الالم، باش ما يتزيرش عليكم صدركم، باش تفاداو داك. يعني انا قلت لكم داكشي اللي انا تعلمته راسي في الحمل الاول والحمل الثاني، علموه ليا وعاونوني وفي السبيطار وعطاوني نصائح. ويعني ملي كتكون عندك تجربه، ملي كتكون عندك المعلومات ثم التجربه شي حاجه زوينه. ملي كتكون عندك غير التجربه بوحديتها يعني انت خاصك تكتشفي داكشي كامل. ما كانش خصني ندير هذه، ملي درت هذه طرا لي هكا، خصني نحطو عليه كرشي باش يرضع مزيان، باش راسو يكون هنا راسو ما يتعوجش، خاصو يحل فمو مزيان ملي كيرضع انت بوزيسيون باش نشد الثدي بحال هكا باش نعطيه يرضع.
ملي كيكون صغير كدوز واحد السيمانه راه كيشد الثدي ديالو لراسو. يعني دابا ندوزو البوزيسيون اللي خاصنا نديرو باش يرتاح. اول حاجه خاصنا نكونوا جالسين مزيان، هو مرتاح وانا مرتاحه باش كدوز داك العمليه ديال الارضاع. داك المده اللي هو كيرضع كدوز زوينه. يعني واحد الحاجه خاص تكون ضروريه تكون عندنا هي هاد المخده الرضاعه. انا كنت جالسه عليها باش نجي طالعه، ها هي. انا نكحز هذا باش تبان لكم مزيان. هانتوما اول حاجه هي هاد مخده الرضاعه هذه كنحطها هنا. كنجلس، ملي كنجلس فعندنا هذا هو البيبي ديالي كنحطو هنا، ها هو كرشو على كرشي. هذا بيبي عندي كبير، كرشو على كرشي ياك، راسو ها هو، هذا راسو نيشان على صدري، ما دايرش، كيجي نيشان اوتوماتيكمون في هاد لا بوزيسيون كيجي لك نيشان على صدرك. الا كانت عندك هاد مخده الرضاعه مزيانه راه كتهزو، ما كتحتاجيش ديري هاد اليد. الا كانت عندك هاد مخده الرضاعه ميم انستالاش مزيان كديري هاد اليد وكتخليه يرضع. واحد الحاجه ما تنسايش، حيت هاد لا بوزيسيون اللي هو مزيانه، ولكن على الظهر ديالك باش انك تبقاي ترضعيه مده طويله خاصك تفتشي على شي كرسي بحال هاد الشكل هذا، بحال هاد الكرسي. هاد الكرسي غتحطيه على رجليك لتحت، وهنا كاين الفرق. هنا نقد نبقى نتسكر نعطيه يرضع مده شحال ما بغى يرضع. انا حاطه رجيلاتي فوق هاد الكرسي هذا، بلاتي رجيلاتي ما كيبانوش ليكم، غنبينو لكم. ها انتم كيكون بحال هكا، حط رجلي هنا ورجل هنا وكتعطيه يرضع شحال ما استمرت الوقت. فهمتي؟ هاد الكرسي هذا ضروري في الاول، شي حاجه زعما كاين كتريح الظهر. الا كان هذا فوطي فين تجلسي او الكرسي، هاد البوزيسيون هذه زوينه بزاف وكتريح. خاص غير الانسان ياخذ معلومات باش يطبق باش تجي ساهله. فهمتي؟ حيت الا كنتي عاد انت بوحديتك، دابا انا هادشي هذا تعلمته لراسي حيت ما كانش عندي المعلومات. حتى من البوزيسيون كنحس بان رجلي خاصها تكون عاليه باش نكون انا جالسه مرتاحه. فوالا. شنو هما عاوتاني لي حاجات الاساسيين وانت غاده في اي بلاصه خرجتي فيها؟ دي معاك واحد الشال دائما في يديك بحال هذا، شال دره اي حاجه عندك، باش هو الابن ديالك ملي كيبغي يرضع الرضاعه الطبيعيه خاصك تعطيه يرضع حسب الطلب. عندك تقدي تجبدي الحليب، داك الاله اللي كتجر الحليب وتحطيه في الفريغو، ملي كتكوني خارجه كديه معاك الا بغيتي تعطيه البيبرونه. انا ما كنتش كندير هاد الطريقه، درتها في الحمل الاول وبانت لي كميه الحليب اللي كنجر بالماكينه صغير قليل. سكيلفي ما كاينلاش نديرو في الرضاعه. وهو ملي كيرضع كيشبع. يعني ملي الابن ديالك باش تعرفيه كل اسبوع، ملي الرضيع ديالك كيبدا يرضع كل اسبوع كتمشي كتعبري له الوزن. الا كان الوزن ديالو كيتزاد صافي سيبو الشهر الاول، خلي الشهر الاول. هذه دائما تكون عندك بحال هاد الشهر باش نمشي في اي بلاصه للسوق اي بلاصه نعطي لولدي يرضع. ها هو كتهزيه بحال هكا كتعطيه يرضع. شي حاجه طبيعيه، راه شحال مره كنمشيو كنتلاقاو مع الناس كترضع شي حاجه ناتوريل، شي حاجه خاص تكوني فخوره بها الا درتيها، تكوني فرحانه بها الا درتي واحد الدور كبير وساهمتي في واحد الحاجه كبيره بزاف، سهله بزاف. ولدك يرضع نحطو هنا نعمل الشهر هيدا عليه وهيدا حتى حد ما شاف حاجه وكلشي مزيان. الحاجه اخرى اللي خاصكم تنتبهوا ليها هما لي سوتيان غور. لي سوتيان غورج من يلاه اولا ما عرفتش كيتسموا هادو سوتيامات. اول حاجه من يلاه غتبغيو تولدوا خذوا بحال هاد الشكل هذا ديال الثوب ديال القطن، ما يكونوش مزيرين ويكونوا كيتحلوا من هنا، بحيث انك ملي كديري هادي ما كتضطريش انك تجبدي من هنا، كتولي مازال مولفه كتحلي هاد الساقط هادي من هنا وكتهبطي هكا وكتعطيه يرضع ياك. هادي من يلاه كتكوني ولدتي. ملي غادي تكون عندك صافي مشيتي للدار ديالك وبديتي عاود في الروتين ديال حياتك اليوميه وعندك الحركه وعندك يعني كتحركي بزاف، خصوصا الا كان عندك الصدر ديالك شي حاجه كبير مع الحليب كيتقال. يعني انا شخصيا كناخذ بحال هاد لي سوتيان هادو كيكونوا رياضيين. كيكون عندنا الغيكلاج من هنا، ها الغيكلاج كتريكلي على حساب شنو عندك. يمكن كتريكلي حتى من هنايا. لا مارك هنوريها لكم هادي
هذه شوك، هذه ماركه رياضيه ياك. الا شفتوا لا بوزيسيون ديال الصدر، لا بوزيسيون كتجي الوسط، هانتي ما كاينش لاغماتور، ما كاينش داك الحديده اللي هنا. وبالتجربه ديالي كيبقى الصدر الوسط كيبقى مهزوز، وعنده هذه حتى هي شريت بزاف الماركات. انا ما كنديرش الاشهار، انا غير لقيت هاد الماركه هذه وعجبتني وقلت بحال هادو زوينين. وملي كتجي هاد صافي كتكوني ولفتي ترضعي، كتبقاي تلبسيها كتخرجي من صدرك يدك، كديري يدك من هنا وكتعطيه رضع. وهذا لافونتاج ديالو ان الصدر كيبقى مغطي، فهمتي؟ وهاد ليلاستيك كتبقى دائما مشدوده وتحركي كما بغيتي. الا كانت عندك الخدمه فيها الحركه ولا الدار ديالك كتحركي ولا كتمشي تسخري، ما كتحسيش بالصدر ديالك تابع، كديريها كيديرها، فهمتي؟ كتحسي بواحد الخفه. فوالا يمكن هضرت على كلشي. باقي لي بوزيسيون كاينين بعض لي بوزيسيون اللي ما درتهمش، هو انك تقدو ملي تكونوا ناعسين، ها انت تقدي تنعسي تبكاي تنعسي وديري على يدك هنايا ديروا لاسياست. في الوقيته ديال لاسيست انت كترتاحي هو كيرتاح. بالنسبه لي بوزيسيون ملي كتكونوا جالسين، ها انت راه درنا البوزيسيون الاولى هي الطبيعيه بحال هكا، كتشوف على كرشي يدي على كرشي بحال هكا. الا حسيتوا راس ديال ونورمالمون ما كيتزيرش، ولكن تقدروا تبدلوه، تقدروا ديروا له رجليه، هانتي رجليه اللور بحال هكا بحال جالس بحال اللي كتجلسوا. يدك هنا ها هو شوف، وكيرضع بهذا الشكل هذا رجليه اللور. هاد لا بوزيسيون كتخفف الصدر ملي كيكون، هادشي كله كنقولوا غير في الاول، يعني في الاسابيع الاولى ملي كيكون الصدر منتفخ وخاصو يتسخوا، خاصو كيخفف عليك داك الضغط ديال الحليب، خاصو كيرضع بهاد لا بوزيسيون. هانتوما واش كتبان لكم بحال هكا رجلو اللور هكا كيرضع، فهمتي؟ يعني هي هاد لا بوزيسيون هادي راه ما كيكونش معوج البيبي، ما كيكون حتى شي حاجه، كيكون الراس ديالو مقاد كلشي مقاد. عاود هاد الشيء هادي، وملي يكون ناعسه نفس الشيء نحطو على هكا وينعس ونعسو ونكونوا جالسين نرضعوه. نتمنى نكون عطيتك فكره على الرضاعه الطبيعيه، ونتمنى تكون عجباتك وشجعتك على الرضاعه الطبيعيه. ونتمنى لكم الا كان عندكم اي سؤال خليوه لي لتحت، انا غنجاوب عليه. اي سؤال طاح لكم في البال بخصوص الرضاعه الطبيعيه غنجاوبكم عليه. الا ما كنتش عارفاه غنمشي ندير عليه البحث. هنا عندي تجربه رضعت 2 مرات وشي حاجه اللي كتعجبني واللي كنتشتاق ليها بزاف ملي كيكون عندي لي بيبي صغيورين، شي حاجه زوينه وبغيتك تجربيها وما بغيتكش توقفي، حيت بزاف الناس ما كيكونوش عارفين بحال هاد النقط هادو صغارين وكيقدوا يسمحوا كاع في الرضاعه. كتقول لك لا كيضرني، لا بزاف، لا كيتجرح. كتكوني عارفه التقنيات هذه، راه هي المعلومه راه شي حاجه كبيره. التقنيه ديال ان الابن خاصو يحل فمو، كان خاصو يحل فمو باش ما تزيرش عليك. الحليب صدرك كيضرك، كان خاصك تماصيه وديري الفوطه سخونه باش يخوى. فوالا شي حاجه سهله. ولا كان الحليب بزاف خاصك تجربي باش يخرج وصافي. هذا الشيء اسبوعين فقط، من بعد كلشي كيدوز كيولي البيبي راسو يمشي كيحل فمو يدير يديه، كلشي كيولي ساهل، داكشي كيكون لي زوين وما تحتاجيش البيبغون، ما تحتاجيش لي بودر، ما تحتاجيش، والحليب كيكون احسن حليب ملائم الابن ديالك. فوالا يلا نتمنى لكم نهار زوين، ونتمنى لكم كل ما هو زوين في الدنيا، وبسلام عليكم. باي باي.